Hello my dear students and welcome to my video. النهاردة هنتكلم عن the nervous system، والدرس بتاع ال nervous system ده مهم قوي. إن شاء الله هتستوعبوه كويس جدا وهتقدروا بعد كده تحلوا أسئلته بمنتهى السهولة. هنحاول نبسط الأمور ويلا بينا نبدأ part 1. What are the sensory organs؟ احنا عرفنا من فيديو فات أو فيديوهين فاتوا يعني إيه كلمة sensory organ. السنسوري organs قلنا إن هي الأعضاء الحسية اللي عن طريقها بيكون السنسز، زي إيه؟ زي the eyes والears والnose والtongue والskin. طبعا عارفين إن احنا we can see أو the sense of sight is through the eyes، والsense of hearing بيكون through the ears، the sense of smell بيكون through the nose، the sense of taste بيكون عن طريق الtongue، و the sense of touch بيكون عن طريق the skin. الخمسة organs دول اسمهم sensory organs. اسمهم ايه؟ sensory organs. الكلمة دي ما تنسوهاش، مهمة أوي. Senses work together with the nervous system to gather information from the environment. الحواس بتشتغل مع بعض ومع النيرفس سيستم، مهم جدا، الاتنين ما بيتفرقوش عن بعض أبدا. وكمان مع the body parts، مع جميع أنحاء الجسم، التلاتة دول ما بيتفرقوش عن بعض. السنسز مع the body parts مع the nervous system to gather information from the environment، علشان يجمعوا معلومات من البيئة المحيطة بينا. طيب بيكلمني عن الماملز. مين الماملز؟ طبعا انتوا عارفين ان الماملز دي الكائنات اللي بتقدر تولد، زي مين؟ زي الهيومنز احنا، والدوجز والelephants. كل الماملز have the same structure of the nervous system. نفس التكوين بتاع nervous system بتاعنا كلنا الماملز بيكون واحد. بيكون متكون من ايه؟ The nervous system consists of 3 حاجات. Number 1 the brain، المخ. Number 2 the spinal cord، النخاع الشوكي. Number 3 the nerves، اللي هي الأعصاب. تعالوا نتكلم in details عن كل واحد فيهم. ادي the human nervous system، ده بيكون شكله. تعالوا نبدأ أول حاجة بالbrain. البرين اللي هو المخ. تعالوا نعرف الأول مكانه فين. It is connected بالspinal cord، هنتكلم عنه دلوقتي. والبرين طبعا علشان يبقى محمي، ربنا عامل لنا السكال اللي هي العظمة الجمجمة اللي بتحمي البرين بتاعنا، عشان لو اتخبطنا في راسنا ولا حاجة الجمجمة والسكال بتاعتنا دي قوية جدا، بتحافظ على البرين من أي انجري. ايه الفانكشن؟ يعني ليه البرين مهم؟ ايه الوظيفة بتاعته؟ الفانكشن بتاعته مهمة جدا جدا جدا، لازم تعرفوها كويس قوي قوي قوي. ان البرين is the main control center of the body that process and translate the messages coming to it. هو مركز التحكم الرئيسي بتاع جسمي، اللي بيقدر انه يعمل process يعني يعالج، and translate يعني يترجم المسجز اللي جايه له، بحيث افهم انا شفت ايه، اكلت ايه، لمست ايه، شميت ايه. كل الحاجات دي مين اللي بيقدر يعمل لها processing أو translation؟ بيقدر يعالجها ويفهمك أنت بتعمل إيه أو شايف إيه أو شامم إيه أو سامع إيه. هو البرين. تمام؟ تعالوا نشوف الفيديو ده هيورينا شكل البرين أهو. وتاني حاجة عرفناها الفانكشن بتاعة البرين، ألا وهي إن هو the main control center of the body، مركز التحكم الرئيسي بتاع جسمي اللي بيبروسس the messages coming to it. طيب يلا بينا نخش على السباينال كورد. زي ما انتم شايفين السباينال كورد عبارة عن ايه؟ السباينال كورد spinal cord consists of many nerves، متكون من nerves كتيرة، are collected together يعني متجمعة مع بعض. النيرفز الكتيرة دي اتجمعوا مع بعض and run through the backbone. زي ما قلنا ان البرين بيحتاج السكال علشان تحميه، عظم حواليه عشان يحميه، كمان السباينال كورد بيحتاج عظم علشان يحميه. العظم اللي بيكون حوالين السباينال كورد علشان يحميه بيبقى اسمه the backbone، يعني العظمة اللي في ظهرنا، back في ظهرنا. شكلها ايه العظمة اللي في ظهرنا دي؟ اهي
طويلة كده علشان تحمي كل السباينال كورد اللي ماشي جواها. هي بترن ثرو ات، يعني ماشية جواها، محوطاها علشان تحافظ عليها لو اتخبطنا في ظهرنا ولا حاجة السباينال كورد ما يتأذيش. العظمة دي اسمها باك بون، إنما النيرف اللي ماشي جوه الباك بون ده اسمه السباينال كورد. تمام؟ ماشي، يبقى احنا كده عرفنا مكان السباينال كورد، وقلنا ان هو عبارة عن many nerves collected together. ولما الماني nerves، الأعصاب الكتير اللي اتجمعت مع بعض وعملت لنا سباينال كورد، شايفين عملته تخين وكبير ازاي؟ بقى big nerve، لأن هو عبارة عن nerves كتير متجمعة مع بعض، عملوا لي big nerve. لو تلاحظوا يعني أكبر وأدخن من بقية النيرفز اللي موجودة في باقي جسم الهيومن. تاني حاجة هنعرفها عن السباينال كورد إنه it is branched into smaller and smaller nerves، يعني هو بيتفرع لأعصاب أصغر وأصغر. شايفين بيحصل له branching ل smaller nerves. تمام، طيب ايه الفانكشن بقى بتاعت السباينال كورد؟ ليه مهم السباينال كورد؟ الفانكشنز مهمة قوي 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 يا ولاد. الفانكشن بتاعت السباينال كورد هو it carries messages from the body to the brain and vice versa. يعني ايه الكلام ده؟ سباينال كورد بينقل الرسائل من جسم الإنسان للبرين بتاعه، للدماغ. بياخد المسجز من the body وتمشي تمشي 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 through the spinal cord لحد ما توصل للبرين، ومن البرين كمان بيوصلها لبقية أجزاء الجسم. يبقى من الناحيتين يقدر يبعت messages to the brain and from the brain. خلاص، وهنتكلم عنها بالتفصيل كمان شوية. يبقى بتحمل الرسائل carries messages أو transfer messages أو transmit messages، كلها معنى واحد. أوكي، يلا بينا نتفرج على شكل السباينال كورد. شايفين النيرف الكبير ده اللي لونه اورنج؟ خلاص، هو ده السباينال كورد ماشي جوه العظم اللي هو اسمه الباك بون، اللي هو لونه أزرق أو لبني. خلاص، علشان يحمي السباينال كورد. هتلاقوا السباينال كورد اهو running through the backbone، وبعد كده حصل له ايه؟ branching، اهو اتفرع into smaller nerves to smaller nerves. والsmaller nerves دي بتتوزع throughout the whole body، وهنتكلم عن النيرفز دلوقتي بالتفصيل. اهي بصوا، بتحمل المسجز، بتcarry the messages from the body. اهي المسج اهي، خلاص، طلع from the body to the brain. بصوا ازاي وصلت البرين اهي. بعد ما وصلت البرين هتاخد المسجز اللي نازلة من البرين اهي، وتوصلها برضو عن طريق السباينال كورد throughout the whole body. شايفين؟ from the body to the brain and from the brain to the body. اوكي، يلا نخش بقى على تالت حاجة موجودة في النيرفس سيستم بتاعنا، ألا وهي the nerves، الأعصاب. الأعصاب دي زي ما انتم شايفين بتبقى موجودة في كل أنحاء الجسم، هنا وهنا وهنا وهنا، وفي كل البودي بارتس والبودي organs. تمام. the nerves are distributed throughout the body، موجودة في كل جسمنا. خلاص، وهي بتعمل ايه؟ بتكونكت، خلاص، بتوصل the sense organs. واحنا عرفنا خلاص يعني ايه sense organs، اللي هم ال eyes، ال ears، ال nose، ال tongue، ال skin. بتوصلهم بمين؟ اهي وصلت السكين بتاعنا to the brain. خلاص، وصلت النوز بتاعتنا to the brain، وصلت عينينا للبرين، وصلت ودنا للبرين. خلاص، وصلت التونج بتاعنا للبرين. هي حلقة الوصل ما بين السنس اورجنز والبرين. ومش بس السنس اورجنز، كمان كل أجزاء الجسم، البودي بارتس، من كل الاورجنز اللي فيه، اللي موجودة مثلا في الدايجستيف سيستم، اللي موجودة في الريسبيراتوري سيستم. كل الاورجنز اللي موجودة في جسم الإنسان بتتوصل للبرين عن طريق مين؟ عن طريق النيرفز. تمام؟ يبقى the nerves they are distributed throughout the body and connect the sense organs and body parts to the brain. تمام. طيب تاني حاجة هنتكلم عنها في النيرفز الفانكشن. قلنا الفانكشنز مهمة قوي. الفانكشن بتاعتها شبه الفانكشن بتاعت السباينال كورد، هي بتكاري برضو موصلاتية. خلاص، بتكاري أو بترانسفير أو بترانسميت the messages from the body، خلاص، من كل أنحاء الجسم to the spinal cord and to the brain. يبقى بتحمل المسجز from مثلا هنا من إيدي،
خلاص هتوصلها لفين؟ هتوصلها للسباينال كورد، من السباينال كورد to the brain and vice versa، والعكس صحيح، من البرين للسباينال كورد للنيرفز. تمام. طيب تعالوا نشوف الفيديو ده اهو. شايفين هنا اول حاجة البرين اهو عندي فوق، خلاص ماشي، واصل لمين؟ واصل للسباينال كورد اهو. شايفين شكل السباينال كورد in my back، وبيبقى running through the backbone، موجود في ظهري، يعني بيعدي في العمود الفقري. بعد كده السباينال كورد شايفين حصل له branching into ايه؟ ها، into smaller nerves. السمولر nerves دي متوزعة في جميع أنحاء جسمي، سواء السنسوري organs أو all the body parts. هي دي النيرفز، شايفين وصلها في كل my body parts. وكمان قلنا ان النيرفز برضو زي السباينال كورد بتاخد المسجز from the body to the spinal cord and to the brain and from the brain to the spinal cord and the body. طيب يلا بينا نشوف زي diagram كده بيوريني الطريقة بتاعة الحركة بتاعة المسجز. خلاص أنا عندي مثلا، هناخد مثال إن أنا في عندي كوباية قهوة سخنة. خلاص، وكوباية القهوة السخنة قوي قوي دي أنا رحت لمستها بإيدي. خلاص لمستها بإيه؟ بإيدي. النيرفز بتاعتي اللي موجودة هنا بترانسميت أو بترانسفير، بتنقل المسجز وتوديها لمين؟ بتوديها للسباينال كورد. خلاص، بعد كده السباينال كورد كمان carry the messages from the body to the brain، بيحمل المسجز من الجسم للإيه؟ للبرين لحد ما وصلوا للبرين. طيب بعد ما المسجز وصلت للبرين، البرين بقى بيعمل حاجة مهمة قوي قوي مختلفة عن النيرفز والسباينال كورد. النيرفز والسباينال كورد بيوصلوا المسجز. خلاص ماشي، بعد ما المسج وصلت للبرين خلاص هو استقبلها اهو، مش بيرجع يوصلها تاني زيهم كده من غير ما يفهم هي عبارة عن ايه المسجز دي. لا، البرين بيعمل processing للمسجز. مهم قوي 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 قبل ما يبعت المسجز تاني للسباينال كورد والنيرفز، لازم يعمل لها processing، يعني يعالجها او يعمل لها translation، يترجمها عشان يفهم ايه هي المسج اللي وصلته. المسج اللي وصلته ان دي كوبايه سخنه جدا جدا، ولو انا فضلت ماسكها بايدي هتلسع. فالمسج اللي البرين بقى بتبدا توصلها للسباينال كورد عشان نبدا نتفاعل على اساسها هي ان ايه؟ ابعد ايدك، ابعد ايدك، ابعد ايدك من الكوبايه السخنه دي احسن تتلسع. طيب بعد ما البرين عملت processing للمسج، هتعمل لها ايه؟ هتسند it to the body through السباينال كورد، هتمشيها في السباينال كورد. السباينال كورد موصلاتي، عمال يوصل في مسج وياخد مسج من غير ما يفهم هي عبارة عن ايه. وبعد ما وصلت للسباينال كورد خلاص هتروح للمين؟ هتروح للنيرفز، والنيرفز دي برضه هتكاري the message وهي مش فاهمة هي عبارة عن ايه، هي بتوصل بس. اوكي، لحد ما توصل to my body، وابدا ان انا ارسبوند للاكشن وابعد ايدي، لان هي السباينال كورد والنيرفز وصلوا لايدي المسج بتاعت ايه؟ ابعد ايدك، ابعد ايدك. طبعا من ساعة ما لمست الكوباية لحد ما بعدت ايدي منها علشان ممكن اتلسع، كل ده بيحصل بسرعة جدا واقل من ثانية. ما بنحسش بكل البروسيس اللي احنا بنحكي فيها دي، بس سبحان الله في الثانية دي كل ده بيكون حصل جوه النيرفس سيستم بتاعنا. طيب هنا بيقول لي إن في some nerves are directly connected to the brain such as the nerves of the eyes and the heart. يعني في nerves بتكون متوصلة directly مباشرة بالبرين من غير ما تعدي على السباينال كورد. زي مين؟ زي النيرفز بتاعت the eyes والنيرفز بتاعت الهارت، شايفين متوصلين على طول للبرين من غير ما يعدوا على spinal cord. طيب دلوقتي بقى هنا احنا عرفنا خلاص ان النيرفز بترانسميت information من السنسوري اورجنز لحد الايه؟ البرين، من السنسوري اورجن هنا للايه؟ البرين اهو، اللي بيوصل في النص هو النيرفز. The 5 sensory organs احنا عارفينهم خلاص، هما they contain special type of nerves، نوع مميز من النيرفز اسمها sensory receptors. اسمها ايه؟ sensory receptors. يعني ايه sensory receptor؟ هي نوع من انواع النيرفز بس بيبقى موجود او مخصوص للايه؟ للsensory organs، يعني بيبقوا موجودين في النوز
موجودين في الايز، موجودين في السكين، وموجودين في التونج، موجودين في الايرز. هم دول السنسوري ريسبتورز موجودين في السنسوري organs. نوع من انواع النيرفز اهي. What are the sensory receptors? They are nerves found in different parts of the body. بالذات السنسوري organs موجودين في السنسوري organs that are responsible for. مسؤولين عن ايه؟ بصوا بقى الجملة اللي جاية دي مهمة قوي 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 قوي. responsible for receiving information from the environment. هم مسؤولين عن استقبال المعلومات من ال environment، يعني من البيئة المحيطة بي. خلاص؟ and sending the information to the brain بس عن طريق النيرف. خلاص؟ يبقى السنسوري receptors اللي عندي في النوز أو في الآيز أو في الإيرز دول بيعملوا إيه sensory receptors دول؟ يعني بيستقبلوا المسج من البيئة المحيطة بيا ويدخلها جوه جسمي. هو الأساس اللي ببدأ بيه. يعني مثلا أنا زي الإكزامبل بتاع كوباية الشاي السخنة وكوباية القهوة السخنة اللي مسكتها بإيدي. مين اللي وصل المسج دي من ماي سكين لحد النيرفز اللي موجودة جوه جسمي الأول؟ هي السنسوري ريسبتورز. هي الإيه؟ السنسوري ريسبتورز خدت المسج من بره، من البيئة المحيطة بيا من بره، لحد ما وصلت جوه جسمي. بعد ما وصلت جوه جسمي اللي بيبدأ يكاري المسج خلاص لحد البرين هي النيرفز. لكن اللي بيوصل المسج from the environment من البيئة المحيطة بيا الأول لحد ما توصل للنيرفز هي مين؟ السنسوري ريسبتورز. السنسوري ريسبتورز. تمام؟ تاني يبقى السنسوري ريسبتورز the nerves found in the sensory organs of the body اللي بيبقوا موجودين في السنسوري organs that are responsible for receiving information. مسؤولين ان هم يستقبلوا المعلومات from ايه؟ from the environment من البيئة المحيطة بيه. وبعد كده بيسند الانفورميشن to the brain عن طريق مين؟ النيرفز الموصلاتية. هي اللي هتوصل المسج بقى من السنسوري ريسبتورز لحد ما توصلها لفين؟ للبرين. خلاص؟ تعالوا بقى بصوا اللي جاي كله هيبقى شوية examples كده لعب على الكلام اللي احنا ايه لسه قايلين. How does the nervous system work؟ اهو انا عندي كوباية الشاي اللي احنا لسه متكلمين عنها لمستها. يبقى ايه هي ال information from the surrounding environment دلوقتي؟ هي التاتش. ان انا I touched a hot cup of coffee او hot cup of tea. ماشي؟ إيه اللي حصل؟ هنقول ان sensory receptors which are found in the sensory organ. مين السنسوري receptor اللي موجود عندي هنا؟ موجود في انهي organ؟ in the skin. هقول the sensory receptor found in the skin أو sensory receptor found in the sensory organ. بيعمل إيه؟ بيعمل حاجتين. بيعملوا حاجتين. They receive بيستقبلوا the information from منين؟ ها؟ from the surrounding environment من البيئة المحيطة بيه. وبعد كده بيعملوا لها sending. بيعملوا sending للمسجز دي خلاص في صورة specific signals. يعني إيه specific signals؟ يعني إشارات محددة. إشارات محددة. احفظوا الكلمة دي، هي في صورة إشارات زي إشارة كده بتفضل ماشية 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 في النيرفز. خلاص؟ يبقى the sensory receptors found in the sensory organ. فأي sensory organ من الخمسة اللي قلناهم بيعملوا إيه؟ بيعملوا نفس الحاجة. sensory receptors دول أول حاجة بيعملوها إن هما they receive يستقبلوا the information from the surrounding environment. دي number one. number two بيستقبلوا بيبعتوا كمان and send specific signals أو messages بصورة electric impulses يعني زي نبضات كهربائية to مين؟ specific signals دي بيبعتوها لمين؟ بيبعتوها through the nerves عن طريق النيرفز عن طريق الموصلاتية. لأن هنا من my skin خلاص لحد ما توصل للبرين في طريق طويل. الطريق الطويل ده مين اللي بيوصل فيه المسج؟ النيرفز. خلاص اللي بيوصل المسج من هنا لهنا هي الايه؟ النيرفز. لان في سكه طويله اهي. خلاص يبقى بتسند the specific signals through the nerves to مين؟ ها to the brain. to the brain اهي وصلت للبرين. بعد ما وصلت للبرين البرين received the message استقبلت المسج عايزه تبعتها للجسم. بس هل هتبعتها زي ما هي كده زي ما النيرف بتعمل؟ لا، لازم تعمل لها الأول إيه؟ processing. تعمل processing أو translation تترجم المعلومة اللي وصلتها. إن في كوباية سخنة لازم أبعد عنها، صح ولا لأ؟ ماشي. the brain processed received and processed the message أو the information. خلاص وهترجع تبعتها تاني
through the nerves بعد ما عملت لها processing. هي اللي نازله لها دي processed بقى information خلاص، نازله through the nerves علشان تروح to the body part to alert the body part to move. او ان مثلا لو انا شامه ريحه اكل مثلا ده بيخليني determine the type of food، او لو انا شايفه مثلا حيوان معين بيخليني determine شكل الحيوان او the image بتاع الحيوان فاعرف شكله. خلاص عرفتوا السيكونس بتاع how does the nervous system work. سيكونس سهل وبسيط ما فيهوش اي صعوبه خالص. النيرفس سيستم بيشتغل ازاي؟ ان انا في عندي surrounding information whatever الانفورميشن اللي حواليا دي، سواء كانت ريحه، سواء كانت حاجه شفتها، سواء كانت حاجه شكتني، حاجه مسكتها كانت سخنه، اي انفورميشن حواليا، حاجه شفتها بعينيا. تمام. ايه اول حاجه بتحصل؟ ان the sensory receptors found in the sensory organs receive، بيعملوا حاجتين: receive information from the surrounding environment من العالم المحيط بيا، وهي اللي بتوصله لجوه جسمي. خلاص receives the information from the surrounding environment. بعد كده تاني حاجة بتعمل له sending specific signals أو messages to the brain، بتوصلها للbrain. بس عن طريق مين؟ مين اللي بيوصل؟ مين الموصلات اللي بيوصل في النص؟ through the nerves. through the nerves. بعد ما وصلت للbrain، هنا الbrain هيبدأ يعمل processing to the received information، وبعد كده بيعمل لها sending to the body برضو عن طريق الايه؟ عن طريق النيرفز، وبيبعتها للبودي ليه؟ علشان يبدأ يرياكت، يبدأ يتفاعل على حسب المسج اللي وصلت. خلاص. طيب يلا بينا نسأل سؤال تاني. How does the nervous system work when you smell pizza؟ ازاي النيرفس سيستم بتاعنا بيشتغل لما بشم ريحة بيتزا؟ الشاطر اللي هيقول لي ايه هي the surrounding الانفورميشن اللي موجودة في surrounding environment، الانفورميشن اللي موجودة في surrounding environment حواليا وانا جنبي بيتزا، هي the smell of pizza. ريحة بيتزا، انا ماشية في شارع وشم ريحة من محل، والمطعم ده مش مكتوب ان هو بيبيع ايه او بيعمل نوع اكل ايه، وانا شميت الريحه خلاص which was the smell of ايه؟ pizza. طيب يبقى the sensory receptors found in my ايه بقى؟ مين السنسوري organ هنا اللي مسؤول عن السمell؟ nose. sensory receptors found in the nose بيعمل ايه؟ اول حاجه بي receive the information from the surrounding environment which is the smell of pizza and then send specific signals. specific signals دي بتروح through the nerves to the brain. The brain receives and processes the information وبيعمل لها processing، بيعمل لها translation. خلاص. to determine the type of food عشان أعرف بقى ساعتها إيه نوع الأكل which is pizza. أهي وهي مكتوبة. How does the nervous system work if you smell pizza؟ واحد ماشي جنب محل هو مغمض عينيه ومش شايف أصلا مكتوب إيه على المحل، شم ريحة الإيه؟ البيتزا. the sense organ اللي هو النوز، مناخيره بتreceive information from the environment. خلاص. على فكرة لو قال لي the sense organ receive information from the environment، يعني الأورجن زي النوز بتستقبل المعلومة from the environment، صح. ولو قال لي the sensory receptors receive information from the surrounding environment برضو صح. الاتنين صح، سواء السنسوري organ أو السنسوري receptors اللي موجودة جوه السنسوري organ، الاتنين، لان اصلا السنسوري ريسبتورز موجوده جوه السنسوري اورجن، فهم الاثنين بيستقبلوا الانفورميشن بس منين؟ from the surrounding environment، من البيئه المحيطه بيه اللي هي ريحه البيتزا. بعد كده sensory receptors of smell that are found at the back of your nose بتبقى موجوده هنا في the back of my nose، بتسند specific signals along the nerves عن طريق النيرفز لحد ما توصل لفين؟ to your brain. البرين بيبدأ يعمل ايه؟ بيprocess the information about the smell، وبعد كده بيخليك to determine the type of food وتعرف على طول ان انت شميت ريحة بيتزا من غير ما تفتح عينك وتبص وتشوف. تمام. طب تعالوا نسأل سؤال تاني. How the nervous system works with the body when you touch the spines of Barbary fig plant؟ لو أنا قدامي plant البربري فيج ده معروف إن هو فيه spines بتشوك شوك كده. خلاص. هيحصل إيه بقى للنيرفس سيستم بتاعي؟ هي work with my body إزاي؟ هنقول نفس الفور steps. أول حاجة إن أنا عندي the sensory receptors found in my skin أهو أنا مسكتها إيه؟ خلاص. بعد ما مسكتها sensory receptors in my skin will receive the information، حاجة بنقولها receive the information from the surrounding environment about the feeling of the spines. تاني حاجة بتحصل إيه؟ إن هما these send specific signals، استقبلت وبعتت
through من ايدي هنا، من الsensory receptors هنا، خلاص هتمشي through the nerves لحد ما توصل to my brain. خلاص بعد كده البرين بيبدأ يعمل processing to the received information، وفهم ان في شوك لازم ابعد ايدي بسرعة، هيبعت مسج من brain through the nerves عن طريق النيرفز مرة تانية to alert my hand to move away quickly علشان ابعد ايدي بسرعة من السباينز بتاعة البربري. طيب تعالوا ناخد example تاني. How the nervous system works with the bodies. When you hear the sound of a chirping bird، يعني سمع صوت عصفور بيغرد، ايه اللي هيحصل؟ الsensory receptor مين اللي هيشتغل؟ بتاع انهي organ؟ بتاع my ears، لأن ال ears هي اللي بتعمل hearing. يعني the sensory receptors found in my ears will receive the information about the sound coming from the chirping bird. بعد كده هما برضه they will send specific signals خلاص to the ايه to the brain through the nerves. خلاص هتوصلها للبرين بتاعي عن طريق النيرفز. البرين بعد كده هيبدأ يعمل processing to the received information، وهيعرف ان ده صوت عصفور بيغرد، هيبدأ يبعت messages through the nerves to my body to alert it to look أو to turn around. يعني بصوا هيبدأ يعمل to look for the bird، ان انا turn around وابحث عن مكان الايه العصفورة فين. تمام. في بقى حاجة مهمة، الفانكشن بتاع النيرفس سيستم ايه هي؟ الوظيفة بتاعت النيرفس سيستم ليه مهمة؟ هي برضو نفس عارفين الفور ستيبس اللي احنا اتكلمنا عنهم من شوية، هم ان هي بتgather information and sense the environment by the sensory receptors. بتجمع معلومات وبتريسيف عن طريق السنسوري ريسبتور اللي موجودة في السنسوري organ. وقلنا ان اللي receive information from the environment sensory receptor صح، sensory organ صح. الإجابة الصح أوي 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 يعني والمظبوطة أوي لو جات لي complete إن أنا هقول sensory receptors found in sensory organs. بس لو جالي قال لي ال sensory organ بي receive information from the environment صح، أو sensory receptors بتستقبل ال information receive information from the environment برضو صح. خلاص بتجمع المعلومات من ال environment عن طريق sensory receptor اللي في sensory organs، بعد كده بتسند the information to the brain عن طريق nerves، وبعد كده في البرين بيحصل processing للinformation، وبعد كده بتسند the messages to the body to tell it how to react عشان يتفاعل عليها صح according للinformation عن طريق انه ايه بيبعت المسجز للبودي part عن طريق النيرفز. خلاص يبقى الفانكشن بتاع nervous system هي نفس الفور ستيبس اللي احنا قلناها في الأمثلة اللي فاتت. طيب without all the parts of the nervous system، لو احنا ما عندناش nervous system يا ترى هيكون وضعنا ايه؟ The person will not receive or process or send or react to any information. أي information قدامي لا هستقبلها ولا هفهمها ولا هقدر أن أنا أتفاعل على أساسها. تمام؟ كده نكون خلصنا، بس احنا عايزين ايه شوية زي summary كده أو revision عن الكلام اللي احنا قلناه من شوية. خلاص ايه الكلام اللي احنا قلناه؟ sensory receptor sensory receptor افتكروا ان دول السنسوري receptors هم عبارة عن ايه؟ عبارة عن nerves بس موجودين فين النيرفز دي؟ موجودين في السنسوري organs اللي هي زي الايز والايرز والنوز والtongue والسكين and they are the first to sense the surrounding environment. مهمة جدا، هم اللي بيحسوا بالsurrounding environment، يبدأوا يدخلوا الحاجات اللي بتحصل من حوالينا في البيئة المحيطة بينا للجسم. they receive هم بيستقبلوا information from a surrounding environment، بيعملوا sending بيبعتوه يعني بيستقبل وبيبعت to the mean to the brain، بيبعتوا مثلا من هنا my skin to the brain بس عن طريق موصلاتي في النص اللي هو مين؟ through the nerves دي sensory receptors عبارة عن nerves. sensory organs ايه هي؟ عرفناهم وحفظناهم الخمسة الايز والايرز والنوز والtongue والسكين، دول they are the organs. خلوا بالكوا organs عشان لو جات لي في الكومبليت لو قال لي the organs that receive information from the surrounding environment، لأن هما بيستقبلوا معلومات من البيئة المحيطة بيهم برضو زي السنسوري receptors صح ولا لأ؟ الفرق إن السنسوري receptors دول nerves، إنما السنسوري organs دول organs. خلاص اللي هما الeyes والears والnose والtongue. يبقى they receive information from the surrounding environment and send them برضو بيبعتوهم to the brain through موصلاتي اللي هو النيرف. تمام؟
طيب النيرفز بقى، النيرفز دي بتعمل ايه؟ بتريسيف، برضو بتستقبل information. خلاص، منين؟ مش من ال surrounding environment، مش من ال surrounding بتوع ال surrounding environment sensory receptors والsensory الموجودين في sensory organs. إنما النيرفز بتستقبل المعلومات، خلاص، from the sensory receptor. بتبدأ من عند الsensory receptor اللي هنا مثلا وتوصله لحد مين؟ البرين. خلاص، from the sensory receptor to the brain. وممكن نقول إن النيرفز بتreceive information from the sensory organs to the brain. خلاص، يعني بتستقبل المعلومات من الsensory receptors أو sensory organs لحد البرين، توصلها للبرين. تمام. وبتcarry the messages from the brain أو بتtransmit the messages، بتنقلها أو بتحولها from the brain، خلاص، to the body. خلاص، and vice versa. يعني بتوصلها للبرين، خلاص، وتقدر كمان إن هي تاخدها من البرين to all body parts. تمام. طيب يلا بينا نفتكر البرين قلنا ان هو the main control center of the body، بيعمل processing و translation information اللي بتجيله، لازم يعملها processing، مش بعد ما يستقبلها يبعتها كده من غير processing زي nerves، لا، لازم يعملها processing. receive the messages through مين؟ النيرفز. خلاص، وبيسند بقى انهي messages تكون حصل لها processing خلاص، فبيبقى اسمها processed messages through the nerves. خلاص، او interpreted message، لو جات لي كلمة interpreted تبقى صح برضو. interpreted يعني خلاص حصل لها معالجة او اتفهمت. السباينال كورد، عرفنا ان السباينال كورد موجود في الباك بون، وان هو بيhelp to carry، او بيبقى مساعد في carrying and transmitting the messages from the body to the brain and from the brain to the body. طيب تعالوا نشوف شوية أسئلة كده علشان نلم الدنيا. هتلاقوا الأسئلة إن شاء الله بإذن الله بعد ما فهمتوا تبقى سهلة جدا وهتعرفوا تجاوبوا عليها بمنتهى السهولة. بيقول لي use the words below اللي هما كلمة nerves، كلمة process، كلمة sensory receptors to complete the following sentences. هو هنا جايب لي النوز، لازم تاخدوا بالكم كويس قوي من الرسومات وايه اللي مكتوب تحتها، ومكتوب انها receive information طبعا لان هي sensory organ. خلاص، هتاخد الانفورميشن وتعملها ترانسفير through مين اللي بيعمل ترانسفير للمسجز؟ النيرفز. خلاص، بعد ما دخلت المسج جوه جسمي من surrounding environment لجسمي، النيرف هي اللي بتبدأ تعملها ترانسفير. بعد كده بتسند specific signals لمين؟ للبرين. في البرين بيحصل processing، يبقى النوز بيرسيف information، النيرفز تعمل transfer information للبرين، والبرين بيعمل processing. هنا أول سؤال بيقول لي the nose contains space، مسافة that receives the odor of the food. النوز the sensory organ جواه ايه؟ اللي بيستقبل الريحة بتاعت الأكل من بره from the surrounding environment. يبقى ده مين اللي بيستقبل؟ the sensory receptors. برافو عليك. اوكي. Number 2 the odor transfers. خلاص، الأودر استقبله sensory receptor عشان يوصل بقى للبرين. مين الموصلات؟ مين اللي بيعمله transfer؟ هو مين؟ النيرفز. برافو عليك. Number 3 the brain بيعمل ايه في these information and determine the type of food؟ بيعمل process these information. برافو عليك. شفتوا سهلة ازاي؟ طيب read the sentences وهنختار واحدة from these words in the word bank. طيب number 1 بيقول لي the مسافة is like the command center of your body. مين ال command center؟ مين البوس بتاع our body؟ هو البرين. برافو عليكم. نشطب على كمان brain. Number 2 the big nerve that passes through the backbone is called مين ال big nerve اللي هو بيبقى متجمع عنده small nerves بقى big nerve وبيعدي through the backbone؟ spinal cord. برافو مش طبعا spinal cord. طيب اللي بعديها بيقول لي messages are carried by مسافة to and from the brain من وإلى المخ. مين الموصلات اللي بيعمل carrying للمسجز للبرين ومن البرين كمان للبودي؟ مين؟ the nerves. برافو. السؤال اللي بعده يقول لي the مسافة are the nerves that lie in different places of the body and are responsible for receiving information from the environment. مسؤول إن هو يستقبل معلومات من environment، من surrounding environment، من بره. مين؟ برافو. the sensory receptors. خلاص. السؤال اللي بعديه بيقول لي complete
number one, the nervous system of mammals. كل المامals عندهم the same nervous system. بيكون متكون من ايه؟ consists of a brain, spinal cord, and nerves. برافو عليك. الثلاثة دول موجودين في كل المامals. Number two بيقول لي the system responsible of moving your hand away in case of holding a hot cup of tea is called أنهي system؟ أنهي system؟ مين السيستم ده؟ هو ال nervous system. برافو. لا digestive ولا respiratory. لا، the nervous system. Number three, the organ responsible for receiving, processing and responding to information. مين الأورجن ده اللي بيستقبل بس مش بيبعت قبل ما يعمل processing؟ هو مين؟ the brain. برافو عليك. The brain number four is connected directly، متوصل مباشرة بمين؟ spinal cord. برافو. Many nerves collected together in the backbone. مين دول؟ اللي اتجمعوا مع بعض وعملوا one big nerve اللي هو spinal cord. برافو. Number six, مسافة receive information من sensory organs and send them to the brain. هو بيوصل من sensory organ، خلاص، مش from the surrounding environment، خلوا بالكم. لا، هو بيقول لي بيوصل information من مين؟ من sensory organ وبيوصله للبرين. هو مين من الموصلات ده؟ nerves. برافو. Number seven, organs like eyes, nose, ear, and tongue which receive information from the surroundings. اسمهم ايه بقى organs؟ organs دول ها مش nerves، اسمهم sensory organs. برافو. Number eight, type of nerves. هنا بقى بيقولي nerves found in the sensory organs which receive information from the surrounding environment. اسمهم ايه nerves دول؟ اسمهم sensory receptors. برافو. Number nine, sense organs collect information from the surrounding خلوا بالكم and send it to be interpreted. مين اللي بيعمل interpretation أو processing؟ interpret هي زي process أو translate. خلاص. السنس organs بعتوا المعلومات من surrounding، بيبعتوها لمين اللي بيعملها interpreting أو بيعملها processing؟ البرين طبعا. Number 10, when you see a cat، شفت قطة، you receive this information through sensory receptors الموجودة فين؟ in your أنهي sensory organ؟ eyes. برافو. And then nerves send the messages to process it. بيبعتها لمين؟ للبرين طبعا، هو اللي بيعمل processing. Number 11, when your hand touches a spine you move it quickly ولا slowly؟ move it quickly، بسرعة. Right. Give reason for it. ليه؟ The brain has an important function in the nervous system. قلت لكم functions مهمة جدا. عايز الفانكشن بتاعت البرين. Because it is the main control center of the body that processes information. Number two, the nerves spread across the whole body. ليه النيرفز بتاعتنا موجودة في كل جسمنا؟ To connect the sensory organs and body parts to the brain. بيوصل sensory organs وكل أجزاء جسمنا للبرين، عشان كده متشعب في كل جسم. Number three, human can recognize sounds of different musical instruments. ازاي بنقدر نفرق ما بين أصوات الآلات الموسيقية؟ هم قايلة ليه؟ هنقول طريقة عمل nervous system. إن أول حاجة sensory receptor اللي موجود in my ears receive the information of different sounds, and then this information is sent from the sensory receptor in the form of specific signals to the brain عن طريق nerves. بعد كده the brain بيعمل processing with translation to this message and can determine the type of musical instrument. السؤال اللي بعده بيقول لي what happens if، هيحصل ايه لو spinal cord became absent؟ مفيش spinal cord في جسمي، أو the nerves كمان بقت absent من the body، سواء spinal cord أو nerves، يعني أي حاجة منهم absent مش موجودة. يا ترى هيحصل ايه؟ Messages cannot be transmitted to and from the brain. مش هتتنقل للبرين لأن هم اللي كانوا بيعملوا transmission. نفتكر الفانكشن بتاعتهم. الفانكشن بتاعتهم transmission of messages to and from the brain. يبقى هو كده مش هيحصل الترانسميشن ده، صح ولا لا؟ يبقى messages cannot be transmitted to and from the brain. What happens if sensory receptors in the eyes stopped sending messages للبرين؟ لو السنسوري receptor اللي في عينيا بطل يبعت messages للبرين، هقوم قايلة ايه؟ ان brain cannot process، مش هيقدر انه يفهم what is seen by the eye، لان العين خلاص بطلت تبعت messages، فمش هعرف انا بشوف ايه، صح ولا لا؟ Okay, and that was it for today. أنا مبسوطة جدا إن انتوا وصلتوا لحد آخر الفيديو. أنا متأكدة إن انتوا إن شاء الله فهمتوا الدرس كويس وهتقدروا تجاوبوا الأسئلة كلها صح.
أتمنى إن يكون الفيديو عجبكم. أشوفكم next time إن شاء الله. باي باي.